اخوان اللهم بارك. الفيديو اللي غتشوف اليوم ما عمرك غتشوف بحال niveau هربان. خويا الوحش عبد الرحيم، وحش الوحوش. بغيت نقول لكم عندو كلاب، مركش لان عنده السبوعه، لان تبارك الله ما فهمتش، يعني كي ما عرفتش كيبان لك فيل ولا كيبان لك كلب، شي حاجة هربانه. عنده سلالات niveau هربان قتال. اليوم عند عبد الرحيم ولد سباشه الزين والتباشه، عنده كل شيء في الفريخات، عنده الفراخ، عنده دجاج الزينة، وعنده هنا الكلاب. ولكن ملي دخلت هنا شفت شي حاجة هربتني، وال élevage راه كبير. غادي هادشي كامل الا بغيتو تشوفوا كثر غادي تدخلوا عندو الصفحة ديالو خويا عبد الرحيم، غتدخلوا عندو الصفحة غادي كيعطي فيها جميع المعلومات، خصوصا دابا غادي يعطي اي حاجة، لا بالنسبة للتربية، لا التنظيف، لا الماكلة كيفاش كيعطيها، لا الادوية. نتوما سيبورتيوه ودخلوا عنده la chaîne، دخلوا عنده الصفحة ديال الفيسبوك وبلبلوه هاد الدراري. ورينا خويا، غيورينا دابا الصفحة ديال الفيسبوك باش تدخلوا. واللي بغى شي حاجة في الكلاب، المعلومات، انا ما نبقاش نقول عليهم كلاب، اللي بغى شي حاجة في السبوعه، شي حاجة اللهم بارك. راه ما دخلتش قلت لي خويا دير الساقطه ال sécurité اخويا، حيت اخويا بيني وبينك نشوفوا بعد الصفحة ديالو. هاهي élevage عبد الرحيم. بالنسبة للنمره ديالو 0645 33 69 67. اللي شاف هذا الفيديو هذا يبارطاجي ال maximum ويدخل عنده la chaîne ديالو، الصفحة ديالو هي وريتها لكم، دخلوا عنده ضروري الخوش. وراه النمرة ديالو اللي بغى شي حاجة في الكلاب. ترى خليني من هنيني، ترى ملي كنقولوا مولوع، ترى ملي كنقولوا كيربي الوحوش، تشوف ليا الشنابر عشيري. ترى خويا خليني من هنيني، هادشي كامل غتدخلوا عنده الصفحة غادي تشوفوه، غتعرفوا عليه بزاف. الاجواء ديال المسابقات، سولوا لا بغيتي تشارك في مسابقة، بغيتي تربي هادي، بغيتي شي سلالة نقية، ما نهضروش. خويا عبد الرحيم مرحبا بنا عندك. مرحبا بك اخويا ومرحبا بالمشاهدين كاملين اللي عندك في القناة. اي خويا شرف لينا الصراحة انكم تجيو دوزوا عندنا بحال هكا شي عشية. راك وحش من الوحوش، وحش الوحوش. خليني راه شوف بدون مجاملة، راه خويا عبد الرحيم مولوع ديال بصح. راه اش غادي نقول لكم، الله يسهل عليه، اللي شاف شي حاجة يقول الله يبارك. عرفنا براسك اخويا. خويا معكم عبد الرحيم ملقب بالرامو، معروف بهاد السلالة ديال ال dogue argentin. من عقلت على راسي في الكلاب وانا كندير راسي هادي، كان عندنا l'élevage في الدروه، حكم transport الخدمة وداك الشيء ما نقدرش نقابلهم تما بزاف، جيتو من هنا للسباشه. درنا لهم هاد l'élevage اللي كان عندي هنا، صلحناه وقادينا الامور الحمد لله مزيان. عندنا الدراري خدامين معنا بحال هكا، كيخرجوهم بحال هكا الماكلة ديالهم، يعني متبع لهم ال système ديالهم. هاد la race هادي حنا من شحال هادي، من 2008 ولا 2009 ولا كنديرها، معروف بها بحال هكا. كنحاولوا زعما نديروا الصورة نخليوها نقية. حنا ان شاء الله ما حدنا غادي لقدام، حنا كنجيبوا حنا ان شاء الله من بعد غنوليو نخدموا في les compétitions، نجيبوا كلاب في المستوى. غير باقي ما عندناش الوقت، راك عارف الانسان في المغرب ما يمكنش كيدير غير واحد الحرفة ديال الحرفة وهاد ال domaine ديال هاد الولاعه هادي، ما يمكنش يديرها بواحد. راه مصروفهم، راه ما نهضروش. يعني انا خدام بحال تقول خدام على قبلهم. فهمتي كيفاش؟ يعني حنا خدامين، هما فعلا كيصرفوا عندنا في واحد القضية، ان ملي كتكون عارف معروف بواحد السلالة كيولي الانسان كيشد عندنا rendez-vous باش كياخذ الاولاد. دابا حاليا يكون عنده حتى 5 كلبات والدين ما يبقاوش عندي الاولاد. الناس كيعيطوني الحمد لله من تونس، من الجزائر، من المغرب، كلشي الحمد لله. لا يعني الارسال المغرب وخارج المغرب. خارج المغرب. اغلبية صيفط الصيف اللي فات، صيفط لاسبانيا، صيفط لشي وحدين في افريقيا. المهم الحمد لله. غير دابا فاش كنت لقيت اللي مشيت l'élevage في الدروه ما بقاش عندي المشكل، ولاو كيموتوا لي الاولاد الصغار وداك الشيء، حيت ما كنقابلوش. هذا الشيء كيبغي شوية المقابلة. دابا الحمد لله ملي جات هادشي عندي للسبات راه بدينا ان شاء الله كنخدموا. ولا شي شفيق تلقى حداك. كطلع تشوفوا ديالنا الكاميرات الدراري بحال هكا اللي كنقدر نهضر معاهم من الكاميرا، ما كنسيش الدراري. كنقول مثلا سير هنا عطي لهادي ولا تقول هادي ولا عطي لهادي. المهم كندوروا مع الدراري. كيف ما شفتوا الاخوان غتدخلوا عنده الصفحة ديالو، غادي تبلبلوها، غادي تطلعوا ليه الصفحة ديالو، تطلعوا علاش لي خرج الساهل هذا السيد وحش من الوحوش، وراه غادي يبارطاجي معاكم جميع المعلومات بالنسبة للادوية، كيفاش، علاش، معاش، النعاس، النظافة، النقاء، اش خاص يكون، اشنو خاص يكون، كلشي غتلقاوه في الصفحة ديالو، كلشي والنمره ديالو. اللي بغى شي وليدات، بغى شي حاجة، هو راه ما كيديرش غير كلاب، راه عنده طيور الزينة من الانواع الرفيع، عنده بزاف ديال الامور. انت تواصل معاه ودخل الصفحة ديالو تشبعو وبلبلها ليه، بلبلها ليه ديال بصح، وخلي هاد السيد هذا باش نبينوا للعالم بان عندنا. وحش الوحوش، ولد سباشه، الزين وتباشه، البلباله. دابا اللقب ديال هو وحش الوحوش. جيت قال لي غادي تصور نشوف عندي واحد الكلاب، قلت له خويا راه ماشي كلاب هادو، تبارك الله راهم وحوش. هذا راه سبع، واش كلب واقف كبر مني راه غيشتني غيقصيني. يعني هاد السلالة ديال ال dogue argentine اللي بغى عليها بزاف ديال المعلومات، يعني هو ما عندوش اي سلالة باش نتفاهموا، ما عندوش السلالات العاديين، عنده كان كيف ما تنقولوا السلالة النقية اللي صافية اللي غتعرفوا على هذا الشيء كامل ملي غتدخلوا عنده للصفحه ديالو وغتدخلوا عنده النمرة ديالو. هو راه في سباته، الزين وتباته في سباته، تواصلوا معاه غادي يبلبل لكم الدراري. هنا غادي نشوفوا غير رؤية نخليو نشوقوكم باش تدخلوا عنده الصفحة ديالو. اللهم بارك، ال élevage كتشوفوا فيه، اللهم يسر، اللهم يسر الامور. ما نهضروش، ها نتوما الخوش هذا لا مشى تشدني والله تيديرني في الضغمه قبيحة شوية. سي داو. ها نتوما الخوش دابا غيجي عبد الرحيم يقول لي هذا راه كيف، نقول له لا خويا هذا راه ماشي، هذا خاصو ثلاثة دجاجات في العرب ياكلوا تبارك الله. اللهم يسر باش تعرفوا هذا الشيء فيه المسرح. وهادشي ما كتشوفوا نخليوكم تشوقوا لشي حوايج اخرى، مازال غنوريكم élevage ات اخرين. حنا ما بغيناش نحرقوا المراحل، نوريكم كلشي. دخلوا عنده شوفوا معايا هنا داير النقاد والجليج باش تسهل عليه النظافة، تحطوا شي حاجة معينة خاصة ما نهضروش، يعني شي حاجة اللي niveau هربان. sit down please، calm down. كيف ما شفتوا كيدوي مع خليني مهنيني، يعني attaque attaque صافي حيد. هذا قال لي attaque صافي. اللهم بارك، نخليو calme calme برافو. تمشوا الدراري. بالنسبة للكلاب اخويا، تما ال dressage ديالهم طالع ال niveau واش هما دابا الكلاب بالنسبة لل dogue argentin بحال السولات الاخرين، حتى هو actif، حتى هو كيفهم، حتى هو كيدريسا بحال الكلاب. واش غنقول لك دابا حاليا ولاو الناس كيديروا les molosses، dogue argentin، cane corso. علاش؟ بالنسبة للشفاره في البلاد ولاو اغلبية ديال الشفاره، حنا المارينو اللي كتخلعهم شي حد. دابا شكون اللي كيربي اغلبية المارينو؟ مشرملين. مشرملين. احتراماتي لهم حتى حنا كنعطيو غير فكرة. فكرة يعني غير مقصود بها حتى حاجة. هذا ماشي غنستهزئوا بالانسان، الله يعفو على اي واحد، غير هو الانسان ملي كيكون بحال هكا طالع في البيئة وداك الشيء، اول حاجة كيربي المارينو. يعني مشى شي فيلا ولا شي حاجة كتبان المارينو كيسحبوا بحال اللي كانت عنده. ولكن ملي كيشوف واحد ال molosse بحال فيه واحد 60 كيلو وفيه واحد عالي تبارك الله، ما يزعمش يطلع عليه، واخا ما يزعمش يشدو غيقسمو. من الاخر يعني غير على الضرب يعني بحال شدك فرس النهر. ال dogue argentin داروا على جوج حوايج، داروا على قبل الصيد وداروا على قبل الحراسة. بالنسبة للصيد داروا على قبل الحلوف كيشدوا بهم الحلوف والبيمه، والحراسه راه كيديروها بحال هكا الناس في ال village وداك الشيء. كيف ما شفتوا هاد المعلومات كاملين الخوت غادي نشوفوهم عنده في la chaîne ديالو في الصفحة ديالو اللي وريناكم. هذه راه الثلاجة ديال الماكلة، هذا تقريبا تبارك الله راه كياكلوا راه خوات. شوفوا معايا هذه ثلاجه عامرة، يعني الثلاجة اللي شاري لهم راه خرجت لهم غير داكشي اللي بقى تما راه هو. انتوما الخوت الدراري ما نهضروش، اش غادي نقول لكم شي حاجة. اللهم بارك. هذا هو دابا هذا هو الشيء دابا. يلا هاد النهار هذا يلا الكفيشه. يلا يعني الا بغيتي دابا انت الا مشيتي باش تشري 10 دراهم ديال الكبشه غيعطيك هاد شوية. وانت شوش كنقول لك عشيري، شو ثلاثة طبقات دابا غيضربوا انت عشيري. انت انا كنقول لك انا ربيتي هاد الكلمة بحال خاصك سبوع، بحال مجوج بربعه العيالات وكل مرا والديرك 700 دري. واش فهمتي؟ نتوما كيما كتشوفوا الدراري دخلوا عند خويا، دخلوا عنده la chaîne ديالو وتواصلوا معاه في النمرة ديالو. غنعاودو نذكروهم اخويا بالنمره والعيبات، ضروري تدخلوا عنده، هو بمعنى ما يجبد لينا شي حاجة. الدراري ما نهضروش، غتشوفوا الاواخر المولوعين الكبار. انا خويا هاي الصفحة ديال وحش الوحوش، هاي واضحة، هاي كلير. ها النمرة ديالو 0645 33 69 67. وهادشي اللي كاين. كنا عند وحش الوحوش ولد سباشه الزين وتباشه، جيو عنده اللي بغى شي وليدات راه يتواصل معاه، اللي بغى اي لعيبة يتصل به بالنمره ديالو. الخوت نتمنى الله يعجبكم هذا الفيديو، تبارك الله فيديو هربان. واشوف الفيديو اللي سبق اللي دار معاك الاخ حمدي ولا شوف الصفحة عندي، الناس عجبهم هذاك الشيء، قالوا commentaire ات زوينين، قالوا بزاف الامور. وغادي يقول لكم واحد القضية، دخلوا عنده الصفحة ديالو، هي التواصل مع الكلب، كيفاش تفهم الكلب اش باغي من خلال الصوت ديالو. كل صوت عنده معنى خاص به. كاين ولا ما كايناش؟ وهادشي كيجي ماشي ربيتي كلب عام ولا عامين يبان لك، هادشي كيجي واحد السنين ولاعه. الولاعه يعني وحش الوحوش مولوع في الدم، كتولي داكشي في الدم عندك، في الدم. كتشوف تفهم الكلب من الجلسة ديالو واش مقروص ولا ما مقروش، يعني واي استشاره اي لعيبة غادي يوريها لك، ما يبخلش. على الاخوان والله ما نبخلوا عليهم، اللي عندنا كنقولوها واللي ما عارفينش كنسولوا الناس ديالنا حتى حنا وكنعطيهم المعلومة. الله يرحم الوالدين. يعني هذا هو التواضع ديال المولوعين الكبار، مولوع ماشي مخلوع، وحش الوحوش، الزين والتباشه. تحية لك خويا، الله يعزك والله يسهل عليك ان شاء الله. والخوت ما تنساوناش في ال partage وفي اللايكات، بلبلوها ودخلوا عند خويا عبد الرحيم وحش الوحوش نايضه.